كيفاش طلع préparation في سانديرو، داسيا سانديرو، كيفاش طلع فيها préparation. شوفوا الفيديو، شي حاجة الهربه. ما تنساش ضروري ال partage، لان السانديرو عزيزه على المواطن المغربي وعلى الشعب المغربي، السيارة اللي عزيزه على المغربي السانديرو. شوفوا الفيديو، ما تنساوش طاقيو الاخوة اللي عندهم الداسيا واللي عندهم السانديرو واي طوموبيل نقدر نبريباريها ان شاء الله. يلا على بركة الله. شوفوا، اللي عجبته الخدمة like، شي commentaire زوين، ما تنساش هذه ضروري، ال partage ضروري. القصة ديال هذا الداسيا سانديرو، هذا واحد المتابع ديالنا في الصفحه، المهم اتصل بيا، لقاني في المدينه، تلاقيت مع مرجان، قال لي شنو خصني ندير، شنو خصني ندير. صافي تفاهمنا انا وياه شنو غندير لك وشنو غندير لك. عطاني ال contact، قال لي سير خدم، الله يعاون. بقيت غير كنشوف، والله الا الصراحة ما كنعرفو، ما كيعرفني، ما كيعرف لا عندي لا محل لا والو. وصلتو لبلاصه الطاكسيات فاش غيهبط للدار ديالو، عطاني الطوموبيل ومشى. صافي الناس قرات الثقه، الناس قرات الامان. هذا هو المضمون ديالنا من الصفحه، الثقة والامان. ماشي هو الاول ولا الثاني اللي غيخلي السياره، ولكن من هذا المنبر كنحيي الاخ حمزه، كنشكرو بزاف على الثقة ديالو فينا. واي واحد ثق فينا خلى الطوموبيل هنا تصلحات وشاف داكشي احسن من اللي خصو. المهم كنشكرو بزاف، وانا كنوعدكم اي واحد حط البنوات ديالو هنا عند الشمالي غيلقى داكشي هو هذاك وحسن من اللي بغى. هذه هي السانديرو اللي بريبارينا، وشوفوا الفيديو ديالها. بالنسبة للاخ حمزه، جا عندنا خلى الطوموبيل ديالو ومشى بكل ثقه، كما ديما كل ثقة واريحيه، خلى الطوموبيل ومشى. غنخدم له الفاروس، غنبريباريهم له، غنعمل له ديك السينتا د الليد، ان شاء الله غتزدق مزيان. غنعمل له عاود هنا السينتا د الليد، هذه كتدي الوقت، قلت له باش نعملها لك من داخل، لان ما لا برا الا بغى يعملها من لا برا عنده ال phare préparé في الكحل، ما غاديش يعطيه الضوء مزيان، غتبان بايطه من تما كايزه على برا، بايطه معيقه. غنخدمها له لداخل، واخا هي كدي التكلفة اكثر من الخدمة على برا، ولكن غتطلع خدمة مزيانه. غنعملها له من داخل، وهاد الخدمة هذه كتحتاج يعني طيح ال pare-chocs وتحيد ال pare-brise وتخدمها على خاطرك. وهذه هي الخدمة اللي كتعجبني انا، هو يحط لي شي واحد طوموبيل ويمشي، كنخدم ديكشي pro وعلى خاطري. غنحيد ال pare-brise يعني الفاروس، وغندخلهم معايا للدار وغنبريباريهم. غنعمل لكم شي حلقة عليهم ان شاء الله باش تشوفوا كيفاش تبريباراو. انا حيدت الفاروس، ها هما pare-brise حيدناهم، غنمشيو نخدموا فيهم. ساعة نوريكم طريقه الخدمة اللي غنعمل لهم، واحد الطريقة غريبة ما عملتها واحد، انا مأكد ما عملتها واحد، لان الطريقة هذه شي حاجة جديدة. يلا ترقبوا معايا النهاية ان شاء الله. انا غنعمل لكم شي لقطات كيفاش خدمتم ونشوفوا النهاية ان شاء الله. يلا الداسيا سانديرو، هاد ال pare-brise باقي غنسكسفولو عليه، لانه واخا عنده الكولا ما دارولوش السيليكون اللي مزيانه. غنديروا له السيليكون اللي مزيانه، سبق له تحل هدايا، قال لي ما دارولوش السيليكون اللي مزيانه. غنديروا له السيليكون اللي مزيانه باش ما يبقاش يدخل له الغبرة من داخل. المهم عقلوا عليه هكا، سكرينيوه هكا ونشوفوا النتيجة. المهم هاد ال préparation انا مأكد حتى واحد ما عدلو. عرفتي علاش؟ لان واحد الطريقة خطيرة باش غنبريباري له هذا ال pare-brise. شوف هادي غنفتح فتحه من هنا بلامون هكا، وغنخشيها فيها وندير لها الكولا باش ما تحركلوش. المهم تبعوني، هذا غيعجبكم، هاد ال préparation غيعجبكم. الله اكبر على الحق. انا كما كتشوفوا الخت فتحتها، هاد الشفه هادي انا كنزولها، غنزولها نقطع بليمون، غدوز داك السينتا. عرفتي راه واحد الخدمة انا من ما طاحتش على البال. هادي شتي هادي غتجي حساب هنا وداك الشيء مسبوق، غتبان داك السينتا مدفونة. والله العظيم لا طلع la maison، la maison ما درتهاش انا. الصنديرو غترجع شي حاجة المولوك ان شاء الله. ترقبوا النهاية. انا من بعد ما ساليت الفتح، راه ضروري كتفتحو، كتحيد له من هنا، كيبقى مشروك غير من هنا. ولكن ملي كدير السينتا ديالك كترجع، ملي كدير السينتا ما بين هاد الفتحة كترجعو فين كان في البلاصة فين كان، يعني باش ما كيبقاش عوج، كترجعو في البلاصة كين كان. كتبدا من هنا وانت جاي، هو كيتقاد من هنا، وكتشد كتقنتو شوية ودير السينتا وانت غادي، ساعة هادي كتلصقها. المهم طريقه تلصق ساهله ساعة. انا كما كتشوفوها ها هي السينتا فين مغروسه في داك الشقة ديال الليمون، ها هي كيفاش غادا، ها كيفاش غادا، غادا وهي كتموت. كما قلت لكم نتوما غاديين وانتوما كتقادوا هذا باش يرجع للبلاصه فين تقطع، وهي كتلصق ما بيناتهم. ها هما بجوج انواع ديال ال colle. كندير هادي وكنزيد تا هادي راه كتفيكسي لك، هادي راه كتفيكسي لك السينتا. وهادي هي الصح والعمل. هادي راه معروفه، الاخوان اللي كان كيسولني عليها، راه 35 درهم كدير. انا الخوت، اللهم بارك، طلعت ديك شي رانج، والله العظيم تقول غير ديال الرانج. ها هي كيفاش ماشية، شتيها؟ راه الشفه هادي اللي هنا الخوت راه حيدتها، بحال هادي راه حيدتها بلا منتهي باش درت هاد دليت. دابا هاد الشفه اللي كتشوفوا غادا هنا كترجع ليد، داكشي عبار جات بحال اللي تقول اصاحبي de la maison. انا شعلتها بهرتني، اللهم بارك، ولكن ما غنشعلها لكمش حتى تشوفوا ال parabole ملصق. ها انا مصبوغه دابا، داير سكوتش تما، تادي نزول سكوتش بحال اللي ما كاين والو، وتخشى في ال cage ديالها بحال اللي ما كاين والو. خلينا تنشوفوا هاد الخدمة هذه في الاخر كيفاش غطلع. دابا غنزولوا هاد السكوتش هذا. انتم كما كتشوفوا من بعد ما سبقت راه فين داكشي. الاخوان، عندكم تشوفوا في الاول ديك اللقطة باللي ملي كنت كنقطع ديك الفتحه، ديك التشنتيف وداكشي، تقولوا التخرميز، راه فين داكشي. ها ال finition المعلم، شفتوا الخدمة والصباغه والمسائل وكلشي ناضي، اللهم بارك. ها دابا غنبلاصيوها في ال parabole ديالو، نشوفوا عاود المراحل الاخرى. صافي، انا ركبت ال cage، جربته، كيبان ديك الشيء يا سلام، اللهم بارك. دابا غادي نحاولوا نركبوه في البلاصة ديالو. كما كتشوفوه، ها هو ال parabole الاخر، انا خدمت فيه، يعني غنفينيه شوية وغادي نصبغو بحال خوه. وإلا جيتو تشوفوا نفس العبار، ها شوف نفس ال diamètre، نفس العبار، باش ما تبانش واحدة مختلفه. نفس العبار د هنا، نفس العبار د هنا، نفس العبار د القنت، نفس العبار ديال القنت، ونفس العبار فين ماتت. ها هو نفس العبار عاود فين ماتت، فين تقوست، ونفس العبار فين عاوتاني تما ماتت، نفس العبار هنا. يعني باش كيبقى داكشي ملي كتشعل ما كتبانش، كيبانوش ال paraboles عاوجين. الساعة تشير إلى 12 ليلا. أنا غنوريكم الإخوان كيفاش طلع هادشي. هادي ديال الداسيا سانديرو اللي وريتكم خدمتها، طلعت شي حاجة، اللهم بارك. ذكروا الله الإخوان، قولوا ما شاء الله. هادشي طلع هارب كتار من اللي تصورتو. واش شفت داكشي كيفاش طلع الإخوان ولا لا؟ داسيا سانديرو، اللهم بارك، ما شاء الله. اللهم بارك، ما شاء الله. الهربة الهربة. صافي، دابا غنركبوه. هما راكبين، اللهم بارك، ما شاء الله. طلع ديك الشي واعر. شفتوا باللي كيفاش كيبانوا؟ ما تقولش السانديرو، والله الا تقول الرانج، اللهم بارك، ما شاء الله. داك الشيء هو هذا كيما خصنا. هبط من تحت، هبط.